باتجاه زكريا، وهلا بنكون وصلنا ورح ندخل من باب العمود عشان نصلي صلاة الفجر ان شاء الله وصلاة العيد، والناس عمالها تدخل ما شاء الله بكميات كبيرة الى المسجد الاقصى. شيء كثير حلو. هلا استمتعوا بالمنظر. صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. صلوا على النبي. تحلى. ايوه حليه يا ابو حليه. صح صح. جماعة هلا عباس بدور علينا، طلعوا كيف رح نفاجئه. تعال احمد تعال. يلا شد شد. ايوه عباس زي ما انتم شايفين. عبد الله هلا بياكل. تعالوا هلا يا جماعة تمشوا معنا، اجواء عن جد كثير حلوة. وبين لهم قبة الصخرة يا محمد من عندك يا محمد. انا احمد. اشرح لنا عن الوضع. الوضع زي ما انتم شايفين كثير حلو. طبعا احلى العيد هذا، احلى من العيد هداك. اللي بتذكر ال vlog اللي صورته السنة المرأة، هذا الفيديو راح يكون كثير احلى. جاء كمان واحد سلم علي بقول لي انت عبد الله من وين بتعرفني؟ يعني من اليوتيوب. طب ايش اول فيديو تبعته لإلي؟ نسيت؟ طب كيف تعرفني؟ ايش في فيديوهات تبعته لإلي؟ علي صوتك قدام الكاميرا. حلو. هلا بالصدفة يعني كيف طلعنا الكاميرا اجى بقول لي انت عبد الله، ف تحياتي لك. شو اسمك انت؟ احلى like، اعطي like للكاميرا حبيبي. يلا روح تصور معي، وهيدي تصور معي طبعا، احلى صوره. فشوفوا يعني عن جد سبحان الله قديش عدد المتابعين عندي قليل، بس يعني كل ما الف بمكان عام بيجيني واحد بيقول لي انت عبد الله، فبيعرفوني وبيجوا بيسلموا علي. عن جد هذا شيء كثير حلو، بدل قديش محبة الناس حلوة. فعن جد بحترم الناس اللي زي هدول. يلا هلا نروح، تتمشى معنا؟ طب يلا مع السلامة، bye. طيب بتصور احمد. وهلا الناس رح يستعدوا لصلاة العيد إن شاء الله، فراح نطفي الكاميرا ونصلي العيد ونرجع لكم. يلا. الله الله أكبر. سمع الله لمن حمده. لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. وهلا رح نتوجه لباب العمود لانه رح يكون في احتفالات حلوة انه نصور لكم اياها، بس انه الطريق من هون لباب العمود رح تاخذ معنا اكثر من ساعة قد ما في ناس، يعني ما شاء الله تفرجوا قديش في اعداد مخيفة. طلعوا. طلع كمان شو اسمه؟ جهاد. اهلا جهاد. يلا يلا ضحك. عمال بطلع على الكاميرا ومبسوط عليها. الله يخليك يا رب. نادي نادي 10 شواكل نادي. يعطيك العافية. الله يجزاك عافية. شو الأخبار؟ حبيبي شو أخبارك؟ وهلا طبعا نتفرج على حلويات العيد، تعال تفرجوا. طلعوا ما شاء الله. يلا شكرا عمي الحاج، يعطيك العافية. هلا لازم تشوفوا الاكشن اللي هون طبعا. عليتين فواكه 15. هيا علبتين فواكه 15. الله يعطيهم العافية الشباب، كل عام وانتم بخير. ابو جماجم، ابو الجماجم، الله يعطيك العافية. انت بخير يا حبيبي؟ وانت بالف خير. رمضان كريم، خلص رمضان. هلا احنا عيد يا عمي، وكل عام وانتم بخير. حبيبي كل عام وانت بالف خير، الله يعطيكم العافية والصحة.